السلام عليكم البنات، مساء النور. السلام عليكم الشيرات، كي عشيتو، كي راكم دايرين ولا كي صبحتوا، الوقت اللي راكم فيه. صلوا صلوا على الحبيب المصطفى البنات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين الى يوم الدين. اليوم البنات جبت لكم هذه البركة باذن الله. غادي ندير نعمر معكم الدجاجة، باغي نديرها لكم بكل التفاصيل. صاي الشيرات، هاي الدجاجة باذن الله ان شاء الله انا غادي نديرها في المواسم. ايوا هاد الخطرة من عندي التغيير تاع المحل ولا ننظف فيه وكاع، قلت ندير الخدام ان شاء الله باذن الله هكاك فطور معانا باذن الله تاع الجمعة. صاي الشيرات، لا ربي كتب باغي نديرها بالرقاق، ما نعرف من الغدوه ان شاء الله وتبان. هيا بسم الله الشيرات، صلوا على الحبيب المصطفى. هاي الاولى باذن الله. ديري البصله، شوفوا البنات ها هي وينه، حبه بصله كبيرة. صاي الشيرات، حبه بصله كبيرة، تبعوا معايا. هنايا هذه كبده تاع الدجاج، قد تشري 80 mille ولا تاع الدجاج، كبده تاع الدجاج. تقطعيها تغسليها غاية بالليم والملح وتقطعيها petits morceaux هكا. بغيت نديرها معكم بادق التفاصيل شيرات. هيا بسم الله، صلوا على الحبيب المصطفى. صاي درنا البصله ودرنا الكبده تاع الدجاج، وعندنا هنايا القلب تاني تاع الدجاجة. صاي الشيرات، هنا عندنا ال viande hachée، كفته الشيرات، ال viande تاع البقري تكون frais، ما غاديش نكثر منها البنات، غادي ندير غير شوية. صاي وهنايا عندنا السميد. شوفوا normalement هذا normalement تعمير، هذا ماشي تاع الوهارنا، هذا التعمير الحقيقي تاع المعسكريات. تحية كبيرة للمعسكريه، المعسكريات وين ما كانوا dédicace كبير، ويديروا لي في التعاليق الا اللي دايرة صح ولا اللي غلطه فيه. المهم ها ولا السميد. صاي الشيرات، عندنا الثوم، هذا اللي غادي نحك به الدجاجة باذن الله. صاي البنات، عندي الثوم، عندي 4 سنانيف تاع ثوم يكونوا كبار، عندي morceau تاع السمن، صاي عندي القزبر والمعدنوس. البنات ركزوا معايا باش ديروها ان شاء الله لوليداتكم، تجي بسم الله ما شاء الله. نشوف المكونات راهم جاييني بزاف، باغي ننقص شوية منهم. شيرات، هريسه، سكنجبير والملح. الهريسه، سكنجبير والملح. البنات عود قرفه، عود قرفه، كيري. شيرات حبوباتي خواتاتي نساء، هايا كيري، هذا كيري دجاج ودايره فيه شوية قرطوفه، شوية قرطوفه البنات. بسم الله. ودروك غادي ندير البيض. بسم الله، صلوا على الحبيب المصطفى الشيرات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. لا ركزي معاهم هنايا باش يعرفوا المكونات. درت 2 حبات بيض باذن الله، وهذه الثالثة وهذه الرابعة. البيض نديروه باش يشربه السميد. صاي الشيرات، normalement هذا هي. استنوا تشوفوا معايا، نزيد ندير لها شوية زيت باش المكونات تطرى معايا باذن الله. الشيرات، ونزيدو غير واحد شوية تاع الزيت باش كيما نقولوا حنايا السميد يتعك يتكرمل. المهم هذه الوصفة البنات باذن الله السامع العليم تجي غير للعزيز عليك، ديريها غير للعزيز عليك، فهمتوا؟ اي دروك اش غادي ندير؟ دروك غادي نجي منا، غادي نجي في الدجاجة. شوفوا الشيرات، بسم الله، نعصر لها الليم هكا، ها باش يقلع لها كاع ديك الزفره. تقلشي وليداتك، تعطيهم حيه شابه يعقلوا عليها، تقلسي زوجك، تقلشي العائلة، العزوج، الشيخ، كاع اللي بغيتي تقلشيه قلشيه. نزيدو حليل الكيري، نزيدو الشيرات، نديرو الزيت، نديرو الزيت البنات. هاوني الزيت اللي كان كاين كبيته، ونزيد ندير الكيري هكا. ها شوفوا الشيرات، انا بسم الله ما شاء الله راني في شحال من سنة زواج، سمعتوني والله صدقوني. الحاجة اللي نبغيها لنفسي نبغيها لضيافي ونبغيها لحبابي ياكلوها معايا ويذوقوها معايا، وكما قال لك والحمد لله. والماكله تجي على حساب النفس. راني بارطاجيتها مع خواتاتي، قلت لكم عفوا شيرات، قلت لكم بارطاجيتها معكم. الماكلة تجي على حساب النفس. لا كانت عندك النفس تاعك مليحة تجي مليحة، ولا كانت عندك النفس تاعك ماشي مليحة ما تجيش ماكلتك مليحة، على حساب قلبك الروح تاعك. هيا نحلو هكا الشيرات، شوفوا دخلي يدك بداي تحلي هاك، شوفي ها تحلي في هذا التبطين ها تاع ما بين الصدر والجلده، ها غير هكا تبدا غير تدخلي في يدك تنتحل وحدها. ها شوفي تا وين وصلتها، شتيها؟ ها بغيت نديرها معكم بأدق التفاصيل، ومازال ان شاء الله نزيد نبارطاجيها معكم. صايبوا هنايا الدجاجة صاي كملت معاها، دروك نزيد نديرها هاك الليم. صاي البنات، هيا دروك نعاود نولي منا. بسم الله، صلوا على الحبيب المصطفى الشيرات، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هذه البنات ديريها للناس، ديريها لوحده كيما نقولوا حنايا خاصها l'allergie، ديريها تروحي يجوا عندك ضياف عزاز ديريها لهم، ديريها لاعز الناس، ديريها مع الرقاق، ديريها مع الطعام، ديريها مع الرشته، كيما جا كان الحال، ديريها في المناسبات، في سيدنا، في الناير، في راس العام. فهمتوا بن اخواتاتي؟ هذه هي الوصفة. وحنا كما قال لك رانا جزائريين، الاكلات تاعنا في الحقيقة يختلفوا من الولاية لولاية. تعرفوا واحد الريحة يا الشيرات راهي تخرج منها. غادي نزيد شوية قزبره، شوية قزبر وما عندناش باش تجيني الحشو تاعها يجيني شباب. صاي الشيرات باش الحشو تاعها يجيني شباب زدت لها شوية قزبر وشوية معدنوس. هي شتو هذا التعمير يجي ما شاء الله، قلت لك طيبي غير العزيز. ايا بسم الله، شوفوا هنا معايا الشيرات، غادي نعمر الوسط قبل. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تخدمي غير بيديك، ما كان لا ديري ديك المغرف ودوك الفراشيط وداك الشكيل، غير هكا بيدك. ها عمري الوسط غاية، ومن بعدها طلعي الطبطين هكا وبداي تدخلي، لخاطرش هذا اللي هنا اللي غادي ندخله في الطبطين هو غادي يجي بنين على اللي غادي يدخل داخل في الاخرى، في الدجاجة لداخل. حنا رانا ancien modèle زواج يا خواتاتي، شحال من سنة وغير قلاليل، والحمد لله يا ربي، وربي يرزق كل مؤمن، ونبغوا نديروا الحياة اللي تفرحنا وتفرح العائلة. سمعتوا خواتاتي؟ حنا رانا غير قلاليل، بصح نبغوا الناس الاولى يقول لك القليل القليل رحمه، والدنيا هذه ما غادي ندو منها والو. سمعتوا؟ اللهم واحد يعيشها كما قال لك طولها وعرضها. هيا راكم تشوفوا حبوباتي يا اخواتاتي، ديروا ال like وديروا لي ال j'aime فضلا وليس امرا، وبارطاجوا التعمير تاع المعسكريات وما نعرفته. يا normalement هذا تاع المعسكريات، لخاطرش انا اصلا ملي كنت صغيرة كانت جارتنا معسكريه هي اللي كانت ديرة وترسله للشيبانيه تاعي، الله يرحمها مسكينه، تذكرها على خير، ميمتي بغات اليوم الرحمة، دعوا الموتانا بالرحمة. هيا هاكا شيرات، ها شوف راكم تشوفوا فيها، ها شوفي كي عمرتها، ها ودركا نحكمها كاع نخيطها منا. شوفوا منا، شوفي منا كي جات دايرة عندك، شفتوها كي تجي صافي. هذا اللي غادي يجي منا هذه الرقبة، دوك نحزمها ثاني بالخيط. ها هذه الرقبة نحزمها، نعمرها بالليم، ندير لها زوج حبات ليم ونحزمها كيما هكا بالخيط. صاي البنات، ايا ومنا دوك نخيطها بالبره والخيط ونقفل عليها. بصح الشيرات ما غاديش نطيبها اليوم خواتاتي، غادي نخلي غدوه ان شاء الله نطيبها باذن الله. سمعتوا؟ دوك دروك نردها هنا في ال récipient تاعها الكبيرة ونخليها غدوه ان شاء الله باذن الله، نوضها الصباح نطيبها الله ربي يطول في عمري، وندير معاها شوية رقاق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكون في ميزان الحسنات هاد الوصفة تاع اليوم. السلام عليكم.